اللهم عليك بحكام الإمارات يا رب العالمين، اللهم عليك بمحمد بن زايد، اللهم سلط عليه جندا من جندك يا رب العالمين، وأنزل عليه سيفا من سيوفك يا رب العالمين. اللهم أنزل سلطانه واهدم بنيانه وشل أركانه واجعل الدائرة عليه. اللهم اجعل في دولته انقلابا يا رب العالمين، واجعل لحكمه إزالة يا رب العالمين. اللهم إنه قد خرب ودمر وسفك وأراق، اللهم عليك به فإنه لا يعجزك يا رب العالمين، وعليك بمن أيده وعليك بمن نصره وعليك بمن دعمه يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم وحد صفنا ووحد كلمتنا واخذل عدونا واستجب دعاءنا وانصر جيشنا. عليكم بالدعاء، عليكم بالدعاء، عليكم بالقنوت. يخذل الله هذه الأمة أبدا، ولن تنهزم هذه الأمة أبدا، إنما هي حرب فيها كر وفر، وسننتصر في النهاية بإذن الله سبحانه وتعالى. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.